صباح الخير عليكم لا فامي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غادي يكون تحدي نمبر 2، التحدي الثاني. التحدي الثاني غادي نقدم لكم واحد السيت عباره عن بديل لموقع ايباي، يعني اللي الناس اللي باغيين يبيعوا الديجيتال برودكت بلا ما يتشدوا ليهم لي كونط وبلا حتى شي حاجه، وكيعطيك الخلاص باي بال وكلشي، وغادي تشوفوا كلشي في هاد الفيديو. دونك كلشي ما تبخلوش علينا بشي لايك بشي سبسكرايب، وتابعوني في انستغرام اللي غادي نخلي لكم هنا. وعلى بركة الله من بعد هاد الانترو، بيس. اذا على بركة الله نبداو بالشرح ديال هذا الفيديو هذا. دونك اولا ما قبل كل شيء خصكم تعرفوا باللي ان هذا الموقع هذا اللي هو payhip.com هو موقع شبيه لموقع ايباي. دونك باش نعرفوا انه موقع مزيان وكيدعم الديجيتال برودكت وكل شيء، غادي نشرحكم كل شيء بتفصيل ممل. دونك اول حاجه غادي ندخلوا الموقع اللي هو payhip.com. اوكي، و نشوفوا البرايسين، يعني الاثمنه اللي عنده في هذا الموقع. اذا بغيتي تسجل كاين فري كيف ما كتشوفوا هنايا اللي حنا مسجلين فيها، يعني تقدر تدخل unlimited product، يعني illimité لي برودوي دخل مع راسك تتشبع. unlimited revenue يعني العائدات، الفلوس اللي غادي يدخلوا لك، يعني غتدخل مع راسك وصافي، ما كاينش اللي يهضر معك. اوكي، دونك شنو غادي نعملو باش نعرفوا انه موقع مزيان وهادي؟ غادي ندخلو نتيليشارجيو ليكستونسيون يا جوجل كروم يا اوبيرا. غادي نتيليشارجيو هاد ليكستونسيون اللي هو اسم ديالو اليكسا، هو اليكسا ترافيك رانكين، باش نشوفوا هاد السيت هذا واش كيترانكا مزيان، واش كلاسمون ديالو مزيان ولا لا. كاين هاد الموقع هذا، كاين هاد ليكستونسيون هذا اللي هو ترافيك اليكسا ترافيك رانكين، وكاين سيميلار ويب حتى هو شي حاجه واعره بزاف، كيعطيك الرانكينش من دوار وهادي. دونك غادي نتيليشارجيو هذا اللي هو عنده هنا اكثر من 700 الف ناس اللي تيليشارجاوه. اوكي، غادي نكليكيو عليه، نستناوه يفيريفي باش نشوفو الترتيب ولا الرانكين دهاد بايهيب، ونشوفو شحال الفيزيتور كيدخلوا له في الشهر، ونشوفو كلشي. نعملو اكسي على ليكستونسيون، فوالا انستالي اوتوريزي مود بريفي صافي. المهم هو هذا كلشي 5. دونك ناكtualiزيو هاد لاباج payhip.com فوالا. انا ندخلو هنا نشوفو فين هو ديك ليكستونسيون اللي تيليشارجينا. اكستونسيون جيري لي اكستونسيون سيميلار ويب، نعملو انستالي. وي انستالي، فوالا عاود انستالي لنا. دابا كلشي مزيان. اجي نرجعو للموقع هذا، كليكو F5 باش نعملو اكtualiser، نشوفوه فين هو. ها هو، كليكيو عليه فحال هكذا مزيان. دونك اذا كليكينا على هاد ليكستونسيون باش يبين لنا الرانكين ديال السيت هذا، نعملو يس. فوالا كيف ما كتشوفوا الناس امريكان كيدخلوا الدول اللي كيدخلوا له بزاف. دونك شوف شحال عنده الفيزيتورز، 1,700,000 كيدخلوا له الفيزيتورز في الشهر. كيف ما كتشوفوا ها هي موندلي كيدخلوا له 1,700,000. دونك كيف ما كتشوفوا الخريطه الدول اللي كيدخلوا له، وعلى رأسها الولايات المتحدة الأمريكية، يعني 29% ديال سكان الولايات المتحدة كيدخلوا له، زائد الناس ديال بريتش، يعني الناس ديال بريطانيا تا هما كيدخلوا له، وراهم البرازيل وما الى ذلك. دونك يعني موقع موثوق به، شي حاجه توب دي توب. دونك تابعوا معايا باش تعرفوا شنو كاين وشنو غادي نبيعو في هاد السيت هذا. اوكي،
دونك هاد السيت هذا كيف ما كتعرفوا كيف ما عطينا هنايا ديجيتال برودكتس، يعني نقدر نبيعو بكل اريحيه وما تعمل حتى شي حاجه. دونك حنايا غادي ندخلو بالكونت ديالنا، نكليكيو عليها فحال هكذا ونعملو جو نو سوي با ان روبو. اوكي، ونكليكيو لوغين. غادي تفتح معنا هاد الداشبورد كيف ما كتشوفوا. هما هنا لي فيزيتورز كيعطيك الشهر وكيعطيك النهار وكيعطيك كلشي. اوكي، دونك نمشيو اناليتيكس باش نوري لك شحال الفيزيتورز كيجيو غير من الولايات المتحده الامريكيه اذا كنتي كتستهدف غير الولايات. اوكي، دونك 114 ديال التوتال ديالهم. الناس اللي كيدخلوا للسيت ديريكت اللي هما 110، واللي كيجيو من بينترست. هاد القضيه بينترست غادي نشرحها لكم الفيديو الجاي ان شاء الله اذا كتب. دونك كيف ما كتشوفوا في الخريطه الاغلبيه ديالهم هما 106 ديال فيوز ماشيين غير من الولايات المتحده الامريكيه. دونك على فكره انني انا ما كنعطيش اهتمام بزاف هذا الموقع، ولكن هو فريمون شي حاجه توب دي توب. وكنتي كتنزل مثلا على الاقل 4 الاي بوك ولا 5 الاي بوك في النهار، يعني كتب الكترونيين، يعني الكتب الرقميه، وكنتي كتنزل 4 ولا 5، يعني غادي يجيوك الفيزيتورز يعني من امريكان ويقدروا يشريو من عندك. واذا بغيتي تنزل ديجيتال برودكت بحال تبيع مثلا نتفليكس، تبيع جوجل درايف، تبيع بزاف د الحاجات. دونك داكشي اللي غادي نشوفو هنايا مثلا. دونك هنايا كتشوفوا عندي مفتوحه امازون بزاف د لي باج امازون مفتوحين. دونك هادو سوسون دي اي بوك كيف ما كتشوفوا. مثلا هاد الكتاب هذا تباع اكثر من 22,000 مرة. الثمن ديالو اللي هو 6.95. دونك 6.95. فتحوا على هاد الكتاب هذا بهذا العنوان. غادي نعطيكم السيت منين تجيبوا هاد الكتاب هذا فور فري. اوكي، دونك نحيدو هادي، نحيدو ايباي، ونخليو هادي، نحيدو هاد ليكستونسيون، اي فوالا نحيدو هادي. غنعطيكم واحد السيت اللي هو هذا. عندي هنايا مجموعة بالدوسي، الاسم ديالو خليكم الاسم ديالو في الديسكريبسيون، fr.b شرطة 6 ok.cc. دونك هاد الموقع هذا كيعطيك تيليشارجي اي كتاب بغيتي، اي كتاب كيعطيك تيليشارجي شي 4 ولا 5 الكتب في النهار، ولا 10 كاع، ماكسيموم 10. دونك كيف ما كتشوفوا هاد الكتاب اللي كيتباع في امازون، ها هو فين هو دابا شفناه، فين هو ها هو هاد الكتاب هذا ارانجو الرواه هنايا. اي فوالا ها هو كيف ما كتشوفوا بالواجهه ديالو بكلشي ديالو. دونك ها هو فوقاش خرج الاصدار ديالو 2014، كتاب باللونجلي وكلشي، شحال فيه لاطاي وكلشي. دونك تكيو عليه في امازون تباع اكثر من 22,000 مره، والثمن ديالو 7 دولار تقريبا. دونك حنا غادي نبيعوه في هاد السيت هذا، نبيعوه بواحد الثمن طايح بزاف. دونك كيفاش كنليستيو برودوي في payhip.com. انا نوريكم كيفاش كنليستيو برودوي بطريقه سهله بزاف. غندخلوا لو برودوي ونعملو اد نيو برودكت. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا فيزيكال برودكت، ديجيتال برودكت وما الى ذلك. دونك حنا نعدلو اد ديجيتال برودكت. ملي غادي نتكيو على اد ديجيتال برودكت، هنايا خصنا ننزلو في هاد السيت هذا، ننزلو لهم الفيشي عباره عن بي دي اف، كنزلوها لهم هنايا باش اي واحد اون فوا كيشري من عندك مثلا هاد الاي بوك هذا، اون فوا كيشري من عندك الخلاص، يعني مع تجي تسجل تدخل ضروري الباي بال ديالك. اون فوا غادي يشري من عندك مثلا هاد الكتاب هذا، هاد الاي بوك عباره عن بي دي اف، كتاب رقمي. اون فوا غادي يشري من عندك غادي تدوز لك الخوصه ديالك، يعني الكتاب غادي تسرد له نيشان بلا ما تحتاج تنادم من ديك لوبيراسيون، سرد له من ترايكين نامبر وداكشي كامل. هاد لي زيتاب كامله السيت كيتكلف بها. عليا كنقول لكم هاد السيت شي حاجه توب دي توب. دونك شنو غادي نعملو؟ غادي نرجع لهاد السيت هذا،
غادي نديو العنوان ها هو، نعملو له كوبيي ونجيو لهنا ها هو التيتر، نعدلو هنايا تايتل كوبي كولي. شنو اخر؟ غادي نجيو هاد السيت هذا ما عندوش ديسكريبسيون، شنو غادي نجيو نعدلو؟ غادي نديو هاد لا ديسكريبسيون اللي كاينه ريد مور، هادي عباره عن تلخيص لهاد الكتاب هذا. دونك نديو هادشي كامل، حدو هنايا مثلا، نعملو كوبيي ونجيو لهنا السيت ديالنا اللي هو بايهاب، ونهبطو الديسكريبسيون ونعملو كولي. اي فوالا. اذا بغيتي تزوق العنوان ولا شي حاجه تعملو اونغرا ومسائل، كلشي ممكن. اذا بغيتي تضيف صور ولا شي حاجه اوكي. هنايا كنضيفو تصويره. دونك فوالا، احنا فتحنا الكونت ديالنا. ضروري خصك تسجل معاهم تا هما باش كيعطيوك 5 الكتوبه تيليشارجيهم في النهار. ونرجعو نعاودو القضيه من جديد، نكوبيو العنوان كوبيي ونمشيو نتما نعملو كولي اونطري، وندخلو الصفحه الاولى اللي خرجتنا هي هذه. نحاولوا نعملوا له تيليشارجي على شكل بي دي اف. اون فوا تسكري بي دي اف خصو يعطيك تيليشارجي. ها هي طلعت لك هنايا فيرسيون بي دي اف تيليشارجي. فوالا اوكي، تيليشارجي الكتاب. ثاني حاجه غادي نتيليشارجيو الصوره، نعملوا لها انغوجيستري ليماج. احنا نعدلو لها انغوجيستري سو كيف ما كتشوفوا، ونزلوها هنايا ونعملو لها انغوجيستري حتى هي تيليشارجيناها. دونك دابا القضيه سهلات. غادي نرجعو للموقع ديالنا، نتيليشارجيو التصويره هي الاوليه باش نزلوها في الواجهه. ها هي التصويره اوكي. العنوان احنا كتبناه، البرايس نعدلو هنا الثمن. هما كيبيعوه مثلا في امازون ب 6.95، حنايا نبيعوها سيدي ب5.97 مثلا اوكي. وهنايا كيقولك تيليشارجيلو، نبدا من الابلود من داك الفيشي اللي هي بي دي اف اللي تيليشارجيناها دابا عيد. ها هي جراي، هو نفس العنوان نفس كلشي. نكليكيو عليها هاي كتيليشارجا لنا. شحال فيها 2.2 ميغا بايت. صافي. هنايا كيبقى لنا لي زوبسيون. هاد لي زوبسيون هادو الناس اللي ما كيعرفوش لونجلي، دونك ما عليك ان تعمل كوبيي. وسيد الحاج جوجل ترادكسيون حاضر هو بقوه من جوجل. نعدلو التراد يداك باش نترادوسير بالباموس، ترادوسير نشرحو هادشي اللي كاين هنا باللونجلي باللغه العربيه. هذا المنتج معفي من الضريبه. دونك علاش تعدلنا جوجل ترادكسيون؟ باش نكوشيو نعدلو فاليدي في العلامات اولا في الخانات المناسبه. دونك الخانه الاولى يقول لك هذا المنتج معفي من الضريبه. ها هي الخانه الاولى، This product is tax example. نتكيو عليها سيدي معفي من الضريبه. السؤال الثاني اولا الخانه الثانيه، المنتج كتاب الكتروني. طبعا هذا المنتج كتاب الكتروني بالضبط. اي فوالا. وكذلك كضبط مع الشيء هذا كامل، في الاخير كتعمل اد برودكت، والمنتوج ديالنا اولا هاد الكتاب ديالنا دخل بسلام. وغادي نشوفوه على الشكل التالي. اي فوالا الثمن ديالو، هاد الديسكريبسيون وكلشي هنايا. دونك اللي غادي يشري غادي يعمل باي ناو وغادي يخلصكم باي بال. ومريضنا ما عنده باس. هادشي اللي كاين، هي لا فيرسيون باي بال وكلشي موجود هنايا. وكيديولك 5% على كل مبيع كيف ما شفتو معايا في الاول. اللي باقي ما شافاش ارجع للاول فيديو. وهادشي اللي كاين لا فامي العزاز. كنتمنى انني كنت وفقت في شرح هذا الفيديو هذا، وما تبخلوش علينا بشي لايك وشي سبسكرايب وشي كومنتير زوين في اخر الفيديو. نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله.